كلشي طالع في الثمن صاحبي، حتى بزاف هادشي. دابا هادشي كامل دابا اللي كتشوفوا وصلنا لشي 50 دولار. هادشي نشري انا هذيك كامله، حيت غادي نشرب انا الحريره غا مرة ونصدق صافي 7 دولار بزاف. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، معكم خوكم العصامي في واحد الفيديو جديد. هذا الفيديو هذا غادي نمشيو نشوفوا واحد من les supermarkets اللي موجودين بزاف في نيويورك، بحكم هذاك اللي كنت كنمشي ليه غالي بزاف والقضية غالية وقضية ما عرفتش ولينا كنتشكاو. الصراحة ما كنتش كنتشكى بحال هادي، mais ما عرفت شي كثر ما بقاش، ما عرفت ما عرفت ما عرفت. المهم اليوم غنمشيو ل Foodtown، نمشيو نشوفو Foodtown، نتقداو فيه السلعة ديالنا ونشوفو les prix ونشوفو مع المقارنة مع les prix ديال الاخر، واش فعلا من ارخص les supermarkets في نيويورك ولا غطالقينها علينا. يلا نشوفكم لداخل ان شاء الله. هنا دخلنا ناخذ هادي. انا بغيت تقاد الساروت ديالك، كتجي كتحط الساروت وكتقادو هنا. شوفوا معنا هنا ال secteur ديال الخضره، 1.99 مطيشه. هادي شحال؟ هادي 2.49، هادي 1.99. so غنديو 1.99 وما يجيش عندي شي واحد ولا شي وحده تقول لي لا هادي احسن من هادي. حاليا حنا كنمشيو على ال prix، ال prix هو اللي خارج الحساب ديالو حاليا. ديو مطاطاش، عارفين حنا المغاربه، بصله، مطيشه، بطاطا، قزبور، معدنوس، تومه. خصني ندي شوية ديال الكرافس، تشهيت الحريره، باغي نقاد واحد الحريره. وديما شوف خونا، مطيشه هادو راه طيبة بزاف، حاول ما دي ديك اللي ما طيباش بزاف باش طيب ليك مع الوقت، ما تخمش ليك عشيري. نديو شوية ديال التومه، التومه مزيانه وضرورية التومه للانسان الحقيقي. الا ما كنتيش انسان حقيقي ما غاديش تقدر تاكل التومه. كما كتشوفوا معايا هنا لا ولا رزقنا غادي غير على الكرا والتليفون والماكله. قرعه القرعة القرعة القرعة، هادي بشحال؟ هادي ب4.43، بزاف بزاف. ايه كلشي طالع في الثمن اصاحبي، حتى بزاف هادشي، الا بزاف. شي فلور يعني ما ندير به fruit نسى هاد الساعة. حامض عندي، هادي زينة حمرا تبارك الله. شحال دايرة هادي؟ 3، بزاف. وهادي 2.71، هادي غنديوها 2.71. اجي انت ندي جوج من هادو، انا كنستهلك هادو بزاف مزيانين في الطياب، فهمتيني؟ غنديها وحده بركة عليا هاد الساعة، دولار. ندي وحده اخرى، هذاك في الاخر كنت كنديها ب2 دولار للحبه، انا حاسبينها بدولار. so هذا اول انجاز درنا اليوم. هنا غادي نجيو نديو البصله. شتي غدي هادو، شتي 1.99 ال bag، غندي جوج باكات جوج. البصله كنستعملوها بزاف راكم عارفين. خصنا دابا البطاطا، هادي ب5.99، هادي ب4.49، غنديو 4.49. واني ديما هادو اللي كتلقاوهم بحال هكا ديما حاولوا تشوفوا، حيتاش بعض المرات كيبداو يخشيو دوك اللي ناقصين. بحال دابا هادي كما كتشوفوا معايا كلها مزيانه، غنديو هادي. بصله، بطاطا، مطيشه، تومه، القرعة. هذا اشنو خصني مازال؟ خصني شوية ديال الكرافس، الكرافس، كرافس غالي. هادشي نشري انا هذيك كاملة حيتاش غادي نشرب انا الحريره غا مرة ونصدق صافي 7 دولار بزاف. okay بطاطا، بطاطا حلوة، نديو شي بطاطا حلوة، بطاطا حلوة عندي في الدار باقا عندي. الفواكه انا ما كنشريهمش من هنا، وان شاء الله البلايص اللي كنمشي ليهم مازال ما مشيتش ليهم. so دابا غادي نمشيو نجيبو البيض. شي كامل وما عندك ما دير به، شي كامل وما عندك ما دير به الخوت، شي كامل وما كنكونسوميش انا. الخبز كنجيبو من بلايص اخرين، الخبز كامل ما عنديش معاه. شوفوا هنا حاجة الوحيدة اللي عجبتني خاوي ما فيهش بنان بزاف. so كدور على خاطرك هادشي كامل وانا ما كنتراكاش ليه، هادشي كامل وما عندك ما دير به من غير المياه. المياه هي المياه ارخص ما. هادي بشحال هادي؟ هاي الله الا 1.59 ديال الدراري الصغار كله ما. هادي كتجيبها ب 3 دولار. عندي دي جوج Poland Spring، يا عندي جوج من هادي. ماما انا دري صغير، انا باقي كتكوت. يا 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 هنا كامل هادشي ما عندك ما دير به، شتي هادشي كامل. ماشي كنقول للناس ما يشريوش، شري، mais. عطي اتساع، هادشي ما خدامش ليك. مشي القهوة، هادشي كاع juices هادو، هاد ال speed هذا ما خدامش ليك هادشي. Where is the eggs؟ هو لقينا البيض، لقد وجدنا البيض مرة أخرى. هنا كاين البيض، البيض يا البيض. هادو بشحال؟ هادو 5 ونص، 12 حبة. واحد القضية نشرحها لكم، dozen، ملي تسمع dozen هي 12، half dozen هي 6. كنا كندي ديال 18 كيلو، غنديو ارخص واحد اللي هو 5 زائد 20. قال لك هادو 4 ب5، بزاف بزاف، 4 ب5 بزاف. Me too، I have a question for you baby. غنديو وحدة بركة علينا، قضية الغرض. ما عرفتش علاش كنشري هادو، mais كنشريهم. دابا هادشي كامل دابا اللي كتشوفوا، وصلنا لشي 50 دولار. ايه، فينا هما ايامات 2017 و 2018 و 2019، كنا كنجيب، كنتي كد 40 دولار كتشارجي بها هادي كامل. دابا خليني من هادشي واجي عندي البقوليات. البقوليات ضروري، البقوليات كتضرب داك التبصيل ديال العدس هو هذاك. خصنا الروز وخصني العدس. هاد العدس ديال فين؟ هاد العدس ديال ديما هاد Goya مشهوره، فين ما مشيتي كتلاقى Goya. خصني العدس والحمص، هاد العدس هو اللي كنخدم به انا. شفتوه جوج زويتينات، هذا زويون كندي هذا، هيا 2.89. الروز ما كنكونسوميش بزاف، هادي 1.79 دي هادي. مرة مرة كيعجبكم الروز كنديرو ديك الحسوه، عرفتو الحسوه اللي كانوا كيديروا مواتنا؟ الروز، الزيتون والعدس. Okay، نجيبو مازال، نشوفو الا خاصتنا شي حاجة اخرى. الزيت، انا كنخدم بالزيت البلديه، انا انسان غني، شاري الزيت يطرو ب 20 دولار وكنطيب بها. كاين اللي يقول لي علاش ما ديش le sûr، نقول لك انا ما كنقليش، ما كناكلش المقليات. Sweet peas، دابا المشكل ديالهم ما فيهمش ديك الحلاله، وانا ما غاديش نشري باش نحل، يا تكون فيه يا بلاش، ما غاديش نزيد انا عليها المصاريف. ان شاء الله تقاد عندي الامور وغادي نمشي ل Costco، نديكم معايا ل Costco. ما هادشي ما واكلش الحساب ديالو الداخلي، les supermarkets غاليين اخونا. هاد النهار قال لي واحد علاش ما كتشريش paper towel هذاك ديال الطواليت؟ قلت له اخويا انا راه كندوش، ملي كنقضي الغرض كندوش، لان راه ما حنا كنخدموا بالماء. خصنا الاسماك صراحه، شوفوا les prix ديال الاسماك هنا. خصنا نيتي shrimp بات، شوفوا شنو كاين هنا. هنا كنا فيه هذا اللحم الحلو في الخنزير، ما عندكم ما ديروا به. هادو عندهم الحوت ناقص، ناقصين في الحوت. هذا هو اللي اقرب حاجة للسردين، ولكن المذاق ديالو لا علاقه. عندك هادي ب 9 دولار بزاف، عندك هادي ب 16 بزاف. يلا 16 دولار، قول اسيدي 3000 ريال، هاي 3000 ريال جوج بارتيات تاع السالمون. قولوا لينا شحال داير في المغرب كامل، وانا ما كنتراكاش ليه. شتي عاوتاني ملي ما كتراكاش لشحال من حاجة راه كتنقص عليك المصروف. عرفتي انا شحال هادي راه كنت كنمشي للسوبر ماركت نخلي فيه الفلوس كحله، شري بيمو، شري هادي، لا دي هادي. خصني الكمون، الكمون، انا من صحاب الكمون، انا عزيز عليا الكمون. اين هو الكمون يا حقير؟ ما كاينش شي حاجة ما طحنوها ولاد الحرام، كلشي طحنوه. Cumin هادي ب 3.19، انا كنكونسومي الكمون، so غندي هادي. Okay، ايوا هادشي اللي تقدينا هاد الساعه، نشوفوكم حدا الخلاص. جات وقت الحقيقه، شوفوا هادشي باش يتقام علينا. هذا فيه اللعبه، شفتوا كيفاش قالها؟ فيه اللعبه، هذا من اصحاب اللعبة الكبيره. ها هو شاد، حنا كنحطوا ليه، هو شاد التليفون خدام فيه، غير تسطى مع هاد البراش هادو ديال 2000. يلا قولوا لنا شحال تقريبا غيجيب هاد الخير هذا. دابا 16 وراه لاباس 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 لاباس، كاين شوية ديال الامان. 17، لا شحال صوفينا؟ 4 دولار. واو، 88 or 3. هانتوما السلعة اللي تقدينا 38 دولار. هذاك السوبر ماركت اللي كنت كنمشي ليه كنت غادي نجيب نفس هاد السلعه، يضربوني بواحد 50، بواحد 55 حتى ل 75 دولار. C'est-à-dire ما بقيتش غنمشي لذاك السوبر ماركت، غنولي نجي نتقدى هنا. يلاه شكرا بزاف، وما تنساوناش في ال share وال like والمتابعه. السلام عليكم.